في هاد لا فيديو غنهضروا على لي فورم. لي فورم تقدروا تعرفوهم باغ اكزومبل ملي كتكون سيت ويب كيعطيك لوغين مود باس سو كونيكتي. هذاك اون فورم، هذيك هي اون فورم. ولا لونجيستر ملي كتبغي تونجيستر باغ اكزومبل كيقول لك عطيني لو نون لو برينون ليميل كونفيرمي ليميل مود باس كونفيرمي المود باس. هذاك هو اون فورم. سبريميو نبدلو التيتر ديالنا فورم. اون فورم راه هو هي باليز كتسمى فورم. فهاد لا باليز فورم كنحطو دي انبوت اللي هما باغ اكزومبل غنقول لي انبوت تيب تكست. هادي راه اتريبي. نديرو ستوكاتي غنشوفو هذا هو انبوت كتكتب فيه اي حاجه بغيتي. باغ اكزومبل كاين لي نقول ليه لابل ليبل كتكتب لنا في وسط ليبل شنو بغيتي. باغ اكزومبل يوزر نيم هنا كتقول ليه اي دي يوزر نيم وفهاد فور يوزر نيم. اش كنديرو هاد اي دي فور نكتبو نسوغارديو يبان لك يوزر نيم. اش كنقولوا اي دي فور باغ اكزومبل كاين اللي كيتسموا دي سكرين ريدر. باغ اكزومبل اللي ما كيشوفش مزيان ولا اللي ما كيشوفش مزيان ملي غيوريك على هاد اللابل يعني يوزر نيم غيعرف بان هاد اللابل راه ديال هاد الانبوت. كيعرف كتقول ليه فور يوزر نيم ولكن اليوزر نيم راه هو لاي دي. هاد لاي دي هو بحال شي ايدونتيفيون كيكون واحد كشتك واحد اخر يكون عنده يوزر نيم يقول لي هاد اللابل راه ديال هاد الانبوت وهاد الانبوت راه هو اللابل ديالو يوزر نيم غيقراها ليه. هذا واش كنديرو فور. باغ اكزومبل غنديرو اليوزر نيم نقول ليه باسورد ونعاودو هنا باسورد سوغارديو كيما كيبان لكم باسورد يوزر نيم باسورد. بغينا الاي بريك بير كيبان لكم من الاحسن ما ديروش بي ار باش يكون عندكم داكشي كلشي مقاد. ديرو ان باراغراف باش يبقى ان اسباسمون ما بين كل انبوت كيكون ما بينو اون بلاس اكزومبل بي. عاودو كوبي كولي. شوفوا دابا كيبان لكم لاسباسمون مزيان ما بين اليوزر نيم والباسورد. بون دابا ملي غنكتبو هنا في الباسورد كيبان لينا حنا بغينا في الباسورد كيبان لينا دي بوين. نورمالمون خصو ما كيبانش الباسورد اللي كانش كيشوف واحد حداكم ما يشوفوش. فهنا غنديرو لو تيب غنبدلوه نقولو بان لو تيب باسورد كيعرف شي كاين لو تيب باسورد. نشوف هاد لو تيب باسورد اش كيدير. باغ اكزومبل لو يوزر نيم ياسين لو باسورد كيبان لك غير لي بوين ما كيبانش دابا. بون بغينا يتكتب لنا يوزر نيم مبغيناش حنا كاع هاد لابل ولا بغينا نكتبو باغ اكزومبل هنا بغينا كاين واحد الاتريبي اللي سميتو فاليو. هاد فاليو كتكتب لك شي حاجه هنايا نكتب لي يوزر نيم باش نعرف راه خصنا نكتبو ولا نكتبو ليه اكزومبل ياسين. باغ اكزومبل كيقول لي هاد ليكزومبل ديال ان يوتيليزاتور هو ياسين ولكن حنا غادي كيتكتب ولكن الا بغى اليوتيليزاتور يكتب شي حاجه خاصو يسيليكسيوني كلشي
ويعاود يكتب. هنا كنتكونش فاليو، كتكون واحد لاتريبي اخر اللي سميتو هاد لاتريبي اخر اللي هو احسن، اللي سميتو بليس هولدر. بليس هولدر باغ اكزومبل تقول لي اكزومبل شوف بحالو name@email.com باغ اكزومبل تقول لي راه هاد اليوزر نيم راه هو الايميل. شوف كما نكتبوه كيبان لينا اون غري. ملي كنوركو كنكتبو عادي. قلت لكم راه نسيليكسيونيو ماشي كنخدمو دي بليس هولدر. بون غنفوتو الانبوت دابا غنديرو ان باراغراف اللي هو تشيك بوكس. تشيك بوكس تشيك بوكس كنكتبوا لي انبوت تشيك بوكس وهذا كيبان لك ان تشيك بوكس. باغ اكزومبل غنديرو في ان باراغراف اللي هو rester connecté. rester connecté اللي الا بغا يبقى مكونيكتي يدير لي هاد كليكي لي على هاد تشيك بوكس. بون فهاد تشيك بوكس تا هو غنقول ليه لي دي ديالو باغ اكزومبل هذا باش نعرفوهم شنو هما كل حاجه ديالاش. تشيك بوكس ريستي كونيكتي بغينا نستعملو ملي غنبغيو. هذا هو الاي دي ديالو. لو تروازيام بغينا دي راديو بوطون. لي راديو بوطون هما كنديرو ليهم انبوت تيب راديو في الراديو نقول ليه باغ اكزومبل فليد نقول ليه مال بير بريفي فيميل. لي مال فيميل. ولكن دابا كنعرفوا بان راديو بوطون كلينا سيليكسيونيو غير واحد. حيت دابا الا سيليكسيونينا مال ما خصناش سيليكسيونيو فيميل. الا سيليكسيونينا فيميل دي سيليكسيونينا المال حيت باقي ما ليناهمش. ملي كنبغيو نليهم كنقول ليه نيم ار دي باغ اكزومبل جندر راديو ار بي تما ار بي جندر نقول ليه نيم نفس النيم كنعطي ار بي جندر. دابا ملي غندير لهم لاي دي اش كيبان لك بان ملي يكون عندهم نفس النيم كيكونوا ليي وكيكون واحد فيهم اللي كيتسيليكسيونا. دابا في لا تروازيام شوز هو لو سيليكت. لو سيليكت هو اللي خدامين فايتين خدامين باغ اكزومبل بويندوز فورم ولا سي شارب باغ اكزومبل كومبو بوكس. كنعرفش في لونغاج اخرى كيتسمى. في الويندوز فورم كيتسمى هو الكومبو بوكس. ان كومبو بوكس كنديروا ليه ان سيليكت وفي وسط هاد سيليكت كنقولوا ليه لي اوبسيون باغ اكزومبل فات سيليكت غنقول ليه اوبسيون couleur couleur favori par exemple غنقول ليه
rouge. Non, bleu. Vert, par exemple. Maintenant نديرو ليه actualiser كيبان لنا couleur. Un combo box qui affiche bleu, vert, rouge. Add value. Par exemple ملي نبغيو نبروسيسيو هاد الفورم ما بغيناش هاد rouge يعطينا rouge في نقول ليه هنا add value 0 value 1 value 2 ما يبدل والو، ولكن ملي غنصيفطو هاد الفورم باغ اكزومبل ان سيرفور ما يعطيهش غوج، يعطيه زيرو. هادي هي لا فالور، خصنا نكون حنا عارفين بهاد زيرو اش كتعني. كاين ان اتريبي اخر اللي هو سيليكتد. هاد سيليكتد كيقول ليه بان في لاكتواليزاسيون هاد بلو خاصو هو اللي يكون سيليكسيوني ماشي الاول. ماشي ملي كنديرو سيليكتد هو البلو. الانبوت الاخر ديالنا هو ان تكست اريا. ان تكست اريا غتشوفوه دابا شنو هو ملي كيكون عندنا ان بوكس كبير باغ اكزومبل ان كومونتير ولا ان ادريس وكنبغيو ان شون اللي نكتبو فيه بزاف باغ اكزومبل هذاك اونطري. فهاد التكست اريا عندنا ان كولوم و رو. الرو هما لي لين اللي درنا ليه باش كيبدا 5 كاع غيبدا صغر من الاول 5 ليلين 1 2 3 4 5. كولوم شحال من لاتر في باغلين بغينا غير فيه غير 20 يكون صغر عاوتاني شي هادو غير 20 لين باغ كولوم. درنا ليه 10 غيكون صغر اكثر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بون ولكن هذا غير في البدايه، الا بغيناه حتى نكبروه هذاك لي اتريبي غير في شحال كيكون كبير في الاول. بغينا كاع نكبروه اكثر نبقاو كاع حتى الاخر. لي لو ديرني اليمون اللي غنشوفوه دابا هو ماشي ان انبوت ولكن نسميوه ان بوطون. هو لي انبوت سبميت. هاد سبميت هو ان بوطون اللي كي كونفيرمي الفورمولير شي فاليدي كتاكتواليزي الفورمولير. كنبدلو ليه لا فالور ديالو كنقول ليه فاليو ايغالا باغ اكزومبل نقول ليه اوكي. هاي افيشي دابا اوكي. هذا من باغ اكزومبل ملي كنسالي الفورمولير كنبغي نصيفط الفورمولير كنوريك على اوكي. الفورمولير كيتصيفط للسيرفر ديالي كيتبروسيسا كيرجع ليا الريبونس. هادشي كله غنشوفوه ملي غنقراو ان لونغاج ديال السيرفر باغ اكزومبل بي اش بي ولا لا اس بي دوت نت سي شارب.